Bonsoir chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc après avoir traité les formes et les techniques du protectionnisme, on va traiter dans cette vidéo les avantages et les limites de ce régime ou de cette politique. Normalement le protectionnisme a des avantages et des limites. علاش حيت le fait de protéger le marché national كنعطيو l'avantage le produit national. Mais تيكونوا عندنا d'autres limites. Parmi les avantages, il y a la protection de la production nationale de la concurrence étrangère. Donc, on a le produit national, انه ياخذ un peu d'ampleur ولا شي شويه ديال المجال باش تيربح des clients ولا une nouvelle clientèle. Mais il y a une concurrence étrangère, ça empêche un peu بحال تنمنعوا ان هذاك لو برودوي ناسيونال ديالنا يكبر بور لو سان بحال ان سامبل اكزامبل غادي ناخذو. Le fait, par exemple, on a deux types de téléphones, par exemple. On a Samsung, une société étrangère, ou on a, par exemple, une société X marocaine. كل شيء غادي préférer la société étrangère على la société marocaine. علاش؟ حيت ديجا عندها واحد لا notoriété, عندها واحد la réputation, عندها une qualité vérifiée. Donc la société marocaine مازال ما غتكونش كما تنقولوا légitime, مازال ما تكونش عندها واحد المشروعية. Deuxièmement, on a l'indépendance économique du pays. يعني هنا تيكون واحد الاستقلال ديال لو بيي ديالنا. علاش؟ حيت بحال مثلا كنجيو بزاف ديال لي برودوي بوحدنا، دونك ما محتاجينش لو ريست دو موند. سي كوم سي لو كا ديال لا كوري دو نور. augmentation des recettes de l'état. علاش l'augmentation des recettes de l'état؟ حيت الا رجعنا شي شويه لي تكنيك ديال لو بروتيكسيونيزم كنلقاو لا فورم ديال لو بروتيكسيونيزم douanier et la technique les droits de douane. Donc, le protectionnisme douanier ou le protectionnisme tarifaire, il a besoin de un produit d'un pays, il faut payer des droits de douane ou de الرسوم الجمركية. Donc, أكثر ما خلصنا الرسوم الجمركية أكثر ما les recettes de l'État غادي يتزادوا. Mais les limites ديال هذا البروتكسيونيزم أول حاجة ليزولمون ديال l'économie nationale تيولي واحد الانعزال. يعني لو فيت انه تنكونوا مثلا ما تكونش عندنا غولاسيون ايكونوميك مع لي بيي ديال لو موند تنوليو بحال معزولين بوحدنا. سي لو كا دايوغ ديال لا كوري دو نور اللي مثلا ما عندهمش لي ريزو سوسيو اللي عندنا، ما عندهمش نفس لي بلاتفورم اللي عندنا. بوتيتر هما ما تعرفوا والو على لو ريست دو موند، حتى حنا ما كنعرفوش عليهم بزاف ديال الحوايج الا دوك التسريبات القليله اللي كيوصلونا مره سور انترنت. L'augmentation des prix. علاش l'augmentation des prix؟ حيت الا كان عندنا اون سوسيتي ناسيونال ولا اون سول سوسيتي سور لو مارشي اللي كتبيع لنا ان برودوي وما كانش لا كونكورونس اترونجير، لي بري كيتزادوا او لي بري تيكونوا ان بو الفي. مي الا كانت لا كونكورونس لي بري تينقصوا. سي لو كا دايور ديال ماروك تيليكوم في لو ديبي ديالها كانوا لي بري ديال التليكومونيكاسيون طالعين بزاف. اجوردي 10 دراهم ممكن ندويو بها نص ساعه ولا ساعه الا ربع، اي سي اون بون شوز بور نو. لو regard plutôt le retard technologique. يعني الا ما كناش منفتحين على لو ريست دو موند، دايوغ سورتو لو كا ديال المغرب مثلا ولا لي بيي افريكان، الا ما كناش منفتحين على العالم ما غوصلناش لا تكنولوجي، ولا ما وصلتناش لا تكنولوجي ما غنقدروش نتطوروا. ماشي بحال دابا مثلا لا كوري دو نور قدرات انها مثلا تنتج التليفونات ديالها، عندها ان ريزو ديالها، عندها دي ريزو سوسيو ديالها، عندها بزاف ديال الحويجات اللي نتجاتهم من راسها. باغ كونطخ الا مثلا الا المغرب سد على راسو وما كانش منفتح، مثلا ما غيكونش عندنا لي زورديناتور باش كنخدموا دابا، ما غيكونش عندنا لي تليفون بهاد لا كاليتي انسي دو سويت. Maintenant on va passer au fondement théorique du protectionnisme. يعني هنا كنشوفوا كما تنقولوا داك الاطار بحال لا باز تhéorique، يعني الاطار النظري ديال هذا البروتكسيونيزم. فريدريش ليست et pour l'idée du protectionnisme. المهم هذا l'économiste هو كما تقولوا با هو بارتيزان ديال هاد ليدي ولا هاد لو كورون. هو تيدعي لو بروتكسيونيزم، ولكن عنده واحد السبب اللي هو مقنع. car la mise en place des mesures protectionnistes par un pays permet la construction des avantages comparatifs dans certaines industries naissantes. اشنو قصدنا هنا بلي زاندستري نيسونت؟ هما لي زاندستري اللي يلاه تيبانوا. يعني لي زاندستري دون لونفونس دي فوا تقدر تلقاهم بلو ميم مون. لي زاندستري دون لونفونس او لي زاندستري نيسون، بحال ان بيبي يلاه تزاد. ما يمكنش مثلا يكمل مثلا يلاه تزاد ونقول له خرج قلب على راسك ولا خرج دبر راسك. نو، خاصني بحال خاصني نرعاه حتى يولي قادر على انه ينافس ويخرج ويجيب لقمه العيش ديالو بوحدو. qui n'ont pas encore
les moyens pour faire face à la concurrence étrangère. يعني هنايا je ne suis pas capable انني نواجه la concurrence étrangère. C'est pour ça il faut protéger هاد l'industrie اللي يلاه بنت في هاد le pays. L'État doit donc protéger cette industrie le temps qu'il soit en mesure d'affronter la concurrence internationale. C'est le cas ديال سكودا. سكودا فاش يلاه بنت داروا مع تقريبا لا ميم ميزور في تشيك، انهم كانوا مانعين انهم يامبورتاو لي فواتور من على برا. حتى ولات سكودا اون سوسيتي انترناسيونال دابا راه ممكن تامبورتي اي فواتور في تشيك اي انسي دو سويت. Merci pour votre attention et on se reverra Inch'Allah dans la prochaine vidéo. Merci.